حجي، قول يا الله، قول يا الله. خلي احكي وياك، خلي احكي وياك. والله العظيم عظيم، والله فشلتني قدام العالم، والله ما اقدر اطلع الولايه، والله استحي، والله استحي يا عم. حصله بالاخير قالت لك اطلع من البيت. زين، من نطتك البيت ايش سوت؟ صورتك؟ صورتني. وبعد؟ صورتني وناشرته. وناشرته انه هي مصيبتك بيت. اي، بيت بيت. انطتك البيت، شنو قالت لك البيت شنو؟ قالت هذا حجي الي حلال جلالين. حتى البيت الشيخ قعدنا والعالم مصطفى قالت تعال ويانا البيت اليك، وقامت طلعت لي احنا ما عندك ارض، وظلنا ما ادري شلون، والله ما اعرف شلون الاغنية مالتها. زين، احنا ما عندنا مصالح ويا شعبنا وما ادري شلون. دخل قالوا تعال، وينك؟ شنو هذا ابو مصطفى يا معود؟ لك والله زحمة علي يا عمي، زحمة، والله ما ادري مصور. زين، من انطتك البيت وراها شنو قالت لك؟ شنو دزت لك؟ اخر شيء هذا التسجيلات موجودات. لا، عوف التليفون، سمعت انا. اي. شنو دزت لك؟ قالت لي اليوم تطلع تجيب ستوته وتخليه ورا البناية ولا تحكي لاي واحد، بس على التليفون على مود افتهم.